لواحد البارتي كنلقاو ديما الفضاء وكنحطوا سؤال في الفضاء. شنو هما الاقتراحات اللي كنقدروا نلقاو باش نخدموا في الفضاء؟ الله يخليكم، اون فوا تشوفوا الفضاء عارفوا بان عندكم يا اما فيلكا يا اما فيلكا يا اما نقطه، اولا عندكم مجموعه فارغه. هادو هما ثلاثه الاقتراحات. المجموعه الفارغه باردون، هادو هما ثلاثه ديال الحالات اللي تقدروا تلقاو في الفضاء. بون، كاينه حاله ديال انك كتلقاها كيقولوا عليها احاديه. الاحاديه كاين هذه ما كتحطش في لي كونكور، ولكن حتى هي غادي نتطرقوا لها. سي بون، هادشي قريتو في الباك في البارتي ديال دراسات مجموعه النقاط التي تحقق. هذه في الباراغراف ديال دراسات مجموعه النقاط التي تحقق هذه المعادله هذه اللي بغينا نقولوا لها. هي x au carré plus y au carré plus z au carré plus ax plus by plus cz plus d égale à 0. هذا الباراغراف قرينا بان هذا الشيء كيتكتب على شكل x plus a 2 sur 2 au carré plus y plus b sur 2 au carré plus z plus c sur 2 au carré égale à alpha. هذه قاعده كنا قريناها في الباك. الناس ديال الباك اللي غادي يكونوا كيشوفوا هذا الفيديو راهم تقراوه في الدوره التاليه ان شاء الله في دورة الهندسه الفضائيه، بالضبط في الفقره ديال مجموعه النقاط اللي كتحقق هذه المعادله هذه بالضبط. بون، حنا كنا هذه الاساتذه ما كانوش طرقوا لها حيت في الباك ما كيحطوهاش، كيف لي كونكور كتحط هذه المعادله اللي عندكم هنا كتكتب على هذا الشكل. بون، هنا الا كان هذا لو الفا كبر من الصفر كنقول بان عندي سفير عندك فيلكا ذات المركز اوميغا اللي هو موان ا دومي موان بي دومي موان سي دومي. سي بون، و لو غيون غيكون عندك شعاع ديالها هو غسيل ديال داك الالفا. افيك الالفا نسيت ما قلت لكمش بان الفا est égal à a au carré plus b au carré plus c au carré sur 4 moins d. هادشي ما كيهمكمش، اللي كيهمكم هما هاد الحالات ديال الفا. الا كان الفا كبر من زيرو صفر، الا كان عندكم الفا كيساوي ليا واحد كنقول بانه بوان. ركزوا، سي بون. وإلا كان عندكم الفا صغر من الزيرو كنقول مجموعه فارغه لونسومبل فيد. وإلا كان عندكم الفا كتساوي ليا زيرو، هذه الحاله ما كتحطش في لي كونكور ولكن نتطرقوا لها حتى هي. الفا تيغالا زيرو كنقول بان عندك الاحاديه اللي كتحقق لي ذات المركز موان ا دومي موان بي دومي موان سي دومي. سي بون، نعقلوا على هاد ثلاثه الحالات هانتوما غتلقاوهم دايره لكم في ملخص. بون، عندي الفا كبر من الزيرو كنقول بان عندي فيلكا سفير. عندي الفا تيغالا 1 كنقول بانه بوان. عندي الفا كيساوي ليا زيرو كنقول بانه لونسومبل فيد، المجموعه الفارغه. هادو ديما عقلوا عليهم. عندك الفا تيغال زيرو دونك الاحاديه. انا نقول لكم فين كتخدموهم. باغ اكزومبل عطاوكم x au carré plus y au carré plus z au carré plus par exemple 3 تيغال زيرو. سي بون، دونك انا هاد 3 هتديها لهي تعطيك موان 3 صغر من الزيرو، دونك راه عندك لونسومبل فيد. نجيو للكونكور ديال لا ميديسين شنو عطاونا فيه. هانتوما كونكور ديال لا ميديسين قالك في الفضاء المنسوب الى معلم متعامد ممنظم مجموعه نقاط ام اكس y z التي تحقق x au carré plus y au carré plus z au carré plus 1 égale à 0. Merci mamie. x au carré plus y au carré plus z au carré égale à 0. دونك انا نجي نكتبها لكم هنا. عندك x au carré plus y au carré plus z au carré plus 1 égale à 0. جاو قالك واش هي قطعه اولا فيلكا اولا مجموعه فارغه اولا نقطه اولا دائره. الله ودي فاش كيشوفوا التلاميذ هادشي شحال الفضيحه. غنقول لكم هانتوما x au carré plus y au carré plus z au carré plus 1. ديو هذا لهنا. هذه هي السؤال اللي كيتحط في الفلسفه في لابيتسيد ديما
كتولي عندك اكس او كاري بلس ايغريك او كاري بلس زد او كاري تيغالا كوا تيغالا بوازا. هاد البوازا بوازا باين لكم بوازا هنا موانزا هادي سي بون بالبلوس كيمشي البوا. دونك بوازا واش كبر بالزيرو؟ لا. كيساوي واحد؟ لا. صغر بالزيرو؟ وي. دونك شنو هو لونسومبل فيد المجموعه الفارغه. خذوا هاد لي نوت مجموعه فارغه. دونك هاجي وغادي يكون الجواب ديالي هو سي المجموعه الفارغه. دونك مجموعه النقط هي المجموعه اللي كتحقق لي المجموعه الفارغه. بون ندوزو لا كيسيون 6. ما عرفتش انا علاش كيبان هادشي مدبب لا باتري فيبل هادشي مرضني. شوفوا معايا جيسبر يكون كيبان حيت هنا انا كيبان لي ولكن فاش كنجي نحطهم في يوتيوب ما عرفتش علاش ما كيبانوش كيبانوا فلو. وقيلا خصني ندخل نحطهم من البيسي ونقاد لا طاي وداك التخربيق ديالو. انا كنحطهم غير من التليفون ما كيطلع لي والو كيطلع لي غير حط كنصيفط. المهم قبلوا مع ليا الله يخليكم وتبعوا معايا الله يرضي عليكم. عندنا السؤال 6 كيقول لك نعتبر الجدول التالي والذي يمثل تصنيف الفصائل الفصائل الدمويه لمجموعه من الاشخاص المتبرعين بالدم باحدى المدن المغربيه. دونك هاد لو تابلو كيمثل ليا الفصائل الدمويه اللي هما او والا والبي والا بي واللي عنده الاو بلس اللي عنده الاو بلس يبان لي خوتي راه انا او بلس غنحتاجكم من بعد. الله يشافي الجميع ان شاء الله بالله خلينا نطيحوا ان شاء الله في شي مرض ولا في شي حاجه. بون عندنا هذا ديال الفصائل الدمويه وعندك هنا ديال ار اش بلس ار اش موا تي قريناها في الاس في تي في الباك. بون قال لك نختاروا عشوائيا شخصا من هذه المجموعه عشوائيا. دونك نختاروا عشوائيا سي. دابا الا احتاجيتوا شي ملخص او انني ندير لكم شي فيديو على الاحتمال نديرو لكم، ما عندي حتى شي مشكل، غير كتبوها لي في الكومونتير. نختاروا عشوائيا شخصا من هذه المجموعه الاحتمال اللي كيكون هذا الشخص من الريزوس الموجب ار اش بلس. دونك حنا عندنا ار اش بلس و ار اش مو هادي غنخدمو في الاس في تي ان شاء الله. بون وعطينك احتمالات ياكو الريزوم ار اش بلس. شنو كتجيو نتوما تشوفوا لو طابلو عندكم ها الار اش بلس ها الار اش بلس ديالي فيه الاو 35%، الا 38.1، البي 6.2، الا بي فيه 2.8. ما عرفتش واش ما كيبانش هكا شحال فهمت انا هادشي باينه. الضو ظاهر في قيله ليه ما عرفتش هكا باين. بون كي غنديرو نحسبوا هذا الاحتمال ساهل، وانكم كتجيو كتحسبوا ليا المجموع ديال هذا الشيء. عندي 1 2 3 4 اجي جمعوا لي الفصائل الدمويه ديال هادو بهاد الربعه الخانات ديال ريزوم ار اش بلس. ما بغاو ار اش بلس ياكو كتجمعوه حيت بالبورسونتاج كنقسموا على 100 حيت هو بالنسبه للمئويه كنقسموا على 100. اون فوا كنقسم على 100 كيخرج لكم النيشان وتخرجوا في هاد القيمه. اجيو بعدا قبل ما نبداو نحسبوا ولا نديروا شي حاجه شوفوا كيفاش كيعطيونا باش نكونوا متفقين. قال لك بي كتساوي ليا 82.1 امبوسيبل. ضرب عليها عرفتي علاش؟ حيت الاحتمال ما كيتعداش واحد. قول له يا الكنبو ما ضحكش عليا، الاحتمال ما كيتعدى ليش واحد. دونك حيد هذا. بي كتساوي 0.71 هذا نخليه من الاحتمالات ما نعرف. نجي لبي كتساوي ناقص 0.821. قول له يا الكنبو انا راني قريت بانه ما كيتعداش واحد وما كيكونش سالب. دونك حيد هذا عمرو يكون وما كتضحك عليا واحد. فاش خدمت معاه هذه 2 جوغ قال لي غادي يكون هذا. قلت له علاش؟ قال لي حيت هو مختلف على هذا الشيء. وواحد اخر جا قال لي هيكون يا بي يا او. قلت له علاش؟ قال لي حيت هنا 179 هنا 17.9. دونك راهم كيتشابهوا ولكن وحده فيهم نلعب عليهم السحب زبح. قلت له علاش ما تلعبش 82 0.821؟ دونك لا تخدموش بهذه الطريقه. نقول له الكنبو هذا كبر من واحد دونك حيدو، هذا صغر من واحد حيدو، هتلعب ليا على وهذا كبر من واحد حيدو. دونك بقى لي دي والبي دي 0.821 والبي 0.179. ايوا اجي هنا اجي نحسب. دونك شنو غادي نحسب؟ نمشيو للبغويه. بون شنو عندك هنا؟ عندك الار اش 35%. اجي نحطها 35%. شنو نزيد عليها؟ عندك 38. انا راني ملصقه في الكابل الشارجور. 38.1%.
زائد شنو عندنا 6.2%، 6.2% بلس 2.8، 2.8%. فاش كتجمعوهم كتلقاو 82، كتلقاو 821. دونك الا قسمتها على 100 تجيك 0.28. بون كتعطيكم 72. الا حسبتوها تلقاو 72%. 72%. دونك هي 0.82. 0.82 ها هي هنا 0.82. 0.100 وهذا هذه بعيدة. دونك هذه هي الصحيحة. دونك الجواب الصحيح هو دي. شوفوا دابا قالك السؤال 7 قالك عليه جوج نقط. معيار العدد العقدي. هذا العدد العقدي 1 بلس ليكسبونونسيال ديال بي سور 6 اي على 1 بلس ليكسبونونسيال ديال موان بي سور 6 اي. عطاوك هاد الاقتراحات اللي كيشوف هاد العجب كيقول لك الله ودي هاد الفضيحه. اجي نقول لكم واحد لاستوس باش تعقلوا عليها. الله يرضي عليكم راكم قريتوها في الباك. سبحان ما ننساها وننسى ماشي مشكل. حنا هنايا باش اننا نعقلوا الناس كاملين. بون كنعرفوا بان اللحق معيار يا ربي ما تبنعش هذا. الله يرضي عليكم ما تديوش عليا. الله يرضي عليكم. هي كيساوي لي اللحق ديال زد بار كيساوي لي اللحق ديال موان زد. هذه قاعده ابروندر او اليسي. يا تاخذوها يا حيدوا نوضوا جمعوا نطاوي نتفقوا عليها من دابا. هذه تحفظ. هذه بحال 1 زائد 1 مفهومه. لحق زد هو لحق زد بار لا هو لحق ديال مو زد. انت قول لها بانك شنو ما عطيتيني في داك زد دير له البار دير له الموان دير له اللي بغيتي راهم كيتساواو. بوان واش شدات مادام سي بون. هذا هو المعيار. المعيارات كيتساواو. اجي لهنا عطاوك 1 بلس l'exponentielle à puissance pi sur 6i على 1 بلس l'exponentielle ديال موان pi sur 6i. شوفوا هنا عندي الواحد عندي بلس عندي l'expo عندي بي سور 6 عندي الاي عندي هنا بلس وانا عندي المو. الله اكبر. دونك الا جيت انا قال لك معيار العدد العقدي. ها نتوما شنو قال لك هنا؟ معيار العدد العقدي. بالكم لو مو كلي معيار العدد العقدي. دونك الا درت لهذا المعيار شتو هذا المعيار هذا واش هذا ماشي هو نفسه ديال البار ديالو بي سور 6. انا فاش كنقول لكم مثلا خديت لكم باغ اكزومبل ا بلس اي بي درت له البار ديالو ماشي هو ا موان اي بي. دونك هذا ماشي البارد هذا. دونك هذا وهذا كيتساواو. دونك هذا زاد مثلا وهذا زاد بار ديالو ماشي يساوي لي 1 حيت كيتساواو. دي هذا لهنا ها زاد على زاد بار ديت هذه لهنا. دونك نفسه راه 1 بحال 2 على 2 5 على 5 18 على 18 خذوا اللي بغيتو. دونك كيتساواو. دونك هو 1. دونك هاجي ندير له هو 1. دابا وصلنا للسؤال اللي كيعجبني. هذا كنحماق عليه. هذا غندير عليه فيديو خاصه. الفيديو الجايه يكون ديال المعادلات التفاضليه. غنفكر جميع المعادلات التفاضليه ان شاء الله يا ربي لحينا وهنهضر على هاد المعادله التفاضليه اللي كتكتب بهذا الشكل. هذا زوينه وحلوه وعندها 3 الحلول وكتشوفوهم كيبانوا لكم ما كيخلعوكمش هادشي. دونك نخليكم لا فيديو الجايه ان شاء الله. كنتمنىكم انكم تكونوا خدمتوا. غادي نلوح لكم كلشي اللي بغيتو. اي حاجه بغيتوها لوحوا لي في كومونتير. وما يكون غير الخير. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. حنا ما كنطلبوا منكم حتى شي حاجه اللي هي كبيره ولا تخلصونا ولا شي حاجه. كنطلبوا منكم غير انكم ديروا جيم كلمه جميله شي حاجه ما عجبتكمش قولوها لينا. وش غنقول لكم ما تحتاجوش انكم تضيعوا الفلوس او انكم تمشيو تقلبوا وتحطوا اللي كيلقاش بانه والله حس العوان 2000 درهم وهذا البريبات لي كونكور حنا باغيين نكونوا واعرين حنا باغيين ولكن الغلب الله. نو غير تبعوا معايا الله يخليكم وكلمه طيبه ودعاء يا ربي وما يكون غير الخير ان شاء الله. ودمتم مساء. هذا ندير عليكم ان شاء الله فيديو في الحلقه الجايه في الفيديو الجاي ان شاء الله. تمسوا على خير.